كمحللو كمحللو صوم رأي كحرقلو كمحللخو نعاكم زي خونا كمحللخو لبنا سلام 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 دك عبيتي هم ياخاتهم همين ياكم دحنا ديكم أنا دحنا يزجاي هيري مسكن سلامية همزة أنا سلام نخو خو لا تخاتهم بزلخمو سلامكم بزحزح حيبل الليلة بولخي دك عبيت وهميت عنا كل أمان كل سلام سلامكم بزحيبل النار بولخو لما أنت حزل خاتم مزيان خاتو بزعانا قرايا كوقعكم يا مزا مالتيو قرايا داول خاتم ريخمون كلكم على السوشيال ميديا فيسبوك بتلي فيسبوك عف لق قبلنا يا إننا كابعنا منكر مالتيو حق دي يحشت دي تفلتنا خلاتنا هو لا زرقح لنا يا مالتي حدا حواتي لنا أين فرد كيف ردنا بهالنقرنا تيفلتنا دنفردني الناس والله بهاستنبر مالتي كسد السادية يساي برقص أزي بوست ولا لخنا قلعة قرا يا إليو أنا ويرم كفاب لمنيو برقص الفيديو تودي إلى بيت أقول من مخانا آيت اللي قرا يا دي أي خونتي هذا فطاري الفلطة هذا بعلقات فلطة أنا لو عليك ودو إلى العيلتني قد حفل لاني أخو ملي سات اللياتي طيغة يا سارية يساي طيغة يا مال سرخي كاوجين أو مال سمسها خلوا عليه مالت دسي مال سمس ملسات لي مالتيو ناخذ لخنا حواتي بزقة أمي على فيسبوك بزحت حدا حواتي لا أخوانتي لخن بالخني أخني أخوانتي نسا أخوانتي قالي لخن حدا حواتي خعا إذا قلنا سائل بالخنا لخن أنا كل قرم حدا نامو واقعت مالتيو إننا بزخنا إذا في دي زيو خلاتنا لبي غيرنا كان نرئيه ويناس توقله جين أين فرد الساد يا خالتي أين فرد حدا خلاتنا منستوعب لدك عبيتوا أنا سايخونتي يلا برقص والتي 4 نطوية تككلنيا قرايا أخونتي أنا ويروم واساسيهم يوم بوستي لمن يوم نايسويين بيناتاس أخوني 4 نطوية رقصنيا يسلل طي هو مالتي جين سايخونتي 4 نطوية سمع با إذا وزن حقود مسخدنا إنا در لنا يا بزحت حواتي كو فديتات نيوانيو همزي شكرا زي أمس خدانا كأولا من نجري جرتي تحفيقة وإنت سؤال أخوين مالي متالي تحفقه فس متالي سؤال أخوين لبا أبيت أنا نجرني أدك حبيتي مكبر مالتي عافيت كي جيرنا نقاش سمك وشاش كيرنا نفوتي جيرنا بقى خلي نجرس ناس مالتي لا معنا تي حزنا لا يسد سم الناس ناينا واي فليات كوينا بتعمينا فليات سلازي شكرا زي قرايا أخوانتي تخونات لمالتيو مسخدانا أيانها طرح لو أصاص النهاية ده عندي حواتنا طرح عندي أي لك أغلى من مخدان دي ولا زاو شكوان مسخدانا من نقر تحفيقة إشلان أتاي موسي تسقوم سؤال تقوينسي كل أدامي لله سؤال تأتلا مش سؤال تحفيقة هون تريات بس أنا مرة ساعة مسين مرت حدا سي عاوز كومنت بتلي مسروق ما رأي أسحق أنا جوان خام لو خنا سمعي توي فترة الخاين جوان خام ما رأي لسحق جوان خا عدس لبلاني يا مالتي تساسي ببي أمره ببلي مصر يتي كومنت له أنا بوجه نيسي هذا تلو لكم برجع سايخنتي كأوله لا إذا في دي زري خم بركديو بركوكا خني كأوله السؤال تقول نسك تحف ما يتأيو هاي تكبر يا سؤال تفتر لا ما السؤال تأتولا سلمن تانيو لما انت حين ازل يرد حمدين فلت سي الخالي اللي قرايب زغاينا واقع لنا ابيت سبن بهالبونت انا سلو علي مره قريب مني ان اي خواني كاوله لك هذا اللي قدد فديتات سني ايو بليق انا عالم مالتي شو كان زي مسخدانا تحقيقه هريساسي كاوله باسف فديتات سي الله ايو شو كان زي مسخدانا طرحن لوصاس لاين لولق مولو ان سونتاتن طرحن سي وصين فقاد موديل لو تلققاني بلي فلطاني يكون بفلطاني يكون مالتي سلازي أين كبد مكبر سي تأيو هندزي كأولا سايتخون أي تخون سي لمن تهندز مكبر أنا من على الزريخي تخونات ولا أنا عايز أروحي جين بوست بهلا سيت هايدي سوتهم مزازني أخمتشا إذا أمس خدانا إياه تر لهم كأولا لا بقى بلاي وعلى تأمسي أخم تلفوت لهم سبتعمي أخم تجارمو ندعم من على بزي بطريقة كي تخون رأسا نخ تدنو عندهم دلهم بزنايلهم ولا لخوان زرواتات لا تزاربت نيرة بو أمورا ويكعا بقى
رأسها نختدن يخم خمس غيركم بوستيتكم ما جن حدث انتن خويني مالت من ما اي قد شيء سلازي اسخاتم بوستون بس اساس من نجر اي قد شيء كاولا لا مستي اخو انا علي ما راي داسيلني الملسي مسملت لي واي تمسجن السبب سمعر هند زدينا كنواق على بصر اذا كل نجر سبب هندي قبل خو نجر لاتو الله بربحي دي ربحي أمورنا لدن لو ناس زي همزي دا أخوانا إلا بعلي لو علي سلب بغيرة مالتي سلازو كل خن أحواتي بزقطة من السادية سال خن طارطان ورخن السال خنتي كاولا لا تخانت لا مالتي إذا في دي زي تاي تريا خن متم بقرميتك قورية تاي نيو يسكت من نجر كوي ولي كاولا وي عاركة فقرينيا مالت إذا في دي زي مالتي وي فقرينيا وي عاركة تخوينا سي ما تايو تحفق ما تايو تركس مص ما تايو حكينا لم تأنا نكاد لنا هم دي نفلت هم أبيت جوا كده جاوتي أبيت لا وحنا الناس كمي قدامي كوكنا على شوكيعة ناس ترى إلا أبيت لبام متجوات أبيت لبام متجوات بتاع لبام بس حيو أنا همزل تعزو هو قرمتي دعميهم تقرموا بونت دعميهم تقرموا مالتيو نعال خا خاشف فين خاص أو ناس قود خير خاسي بقى نيكندا نصه تجاوت واي شو لا يدقن عالمي تزار وانا قدا شو ولا شلخن ايش ولا ادم يخلنا على وجهن سلازي خير خاتنسي ويا بزمص خنس ጨዋጨዋ تجاوتا والناس كازل ገደደ ፉዲታት ሳለዩ ቁም ነገር ማለት እዩ ካብዝል ገደደ ፉዲታት ሳለዩ እዚ ሽኳን ምስዋት ፈቋ ማለት አንዲ ሰው አንዲ ታይሞ ባውየን እሳ ኮንቲ ግን ተኾነ ለ متايو سوايو تايو شجر نيو خذ تاي صقمو ستايو انا بطعمي سناي سو ነገር سي ማለት ندعم عند هندز مكارس المغبازنا بطعمي نفعات مقلال سم من عقصي بطعمي نبل ጨዋጨዋን ጨዋት ማለት እዩ ስለዚህ ምንም ተኾነ ለሲ ምንም እንትን ይውልይ ደቃ ዓበይተ ማለት እዩ እና خلخاتن بزحت حواتي او كومنت البيع با يتوعلي انا لو علي سبوا يتوعلي لما جبر امسرخ ولو علي دهنقي صواي املاكو هي تاني سي ملكعه ولا تفيد دغاغي من يري يتفدي وعلو بتفدي من مالت غزاكو يري من لا لا ليبا اسكي حمل خم او كومنت خذلو على نجعجع خنا رخنسي من ايتفل غزاكو يتري لا تفلت خن طراي اذنا بزي تحري غصادنا بقى بزي طراي زي تحري غصا يترمبي ملء فديا يري اتسواي طرح درنا سواي لا روعتي سن قتيرنا يا غطاريل بجمر ويس مرة اسحق انا واي زرو ما دك عبيت واي تدنقصتا اتسواي ريخون يخون روعتي اسنان قتيرنا يرمن مخانم بومل الرأي لساكن اي ترأي تاقوال سي ترأي سلازي نقوال رايا فتو أشتت أبلخم مصيحهم لفت أبلخم قرر يريوا أنا خاتم نجر قرمتي خم بنات سلازي لك عبيتي هيت الناددا هيت بلا مالتي ساي خونتي أنا طيقة يا مريم طيقة يا بوشتي الناس ساي خونتي أنا لو عليه سالي مخالف تعمي دسيل إن مالت ليس صبح وصل النور مالتي إن أنا لك ساعة غين ساي هامز بخم دلن كتب لسه أي تصعرته نما ني حدا بركز سب بزوح صريفو ولا يخون غيروا بحال الشع تسفى قريصو بقى لخره ነገር አእምሮ ይፈጥራሉ حدا አጎዛት ግን نفعات سب لازينا بلا قدش وندي نقدمتن مقس غاستراي ስለዚህ سلخم رأسا نختدني اي تغورتا እና نايلا ايو زون اسهال والخنا قالت له امتى خندياو الى تكاتن بارك عبيتي واي نخا غفعفعات نك اغوالاتنا كو بوغالاتي نغور نغاغو حتى هم تصحنا اين فلطي خلاتنا اذا انا الخنت برطط لخن مالتي نغاغو حتى همنا قمالا بزكف همت اي ترسع يعني اغوالاتنا لبصح الناس اين فلتي اين غور ስለዚህ لما عند فيديو اي ذات تمثل بخاليت فيديو سكاون وصلكم دحنا كنت تصرف لخي خاكيتو